الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستضيف اليوم ضيفنا العزيز السيد جمال العموري، المندوب التعاضدية العامة بإقليم الناظور والدريوش، لاستفساره عن بعض النقاط. سي جمال، مرحبا بك. سي جمال، هذه القافلة الطبية التي جاءت إلى مدينة زايو تعتبر حملة مهمة جدا، خاصة ومدينة زايو تفتقد إلى أدنى الخدمات الطبية. واش ممكن تكلمنا على هذه القافلة؟ سي جمال، كنلاحظوا هذه القافلة جات في يوم الأربعاء واللي هو يوم عمل، ثم التقرير اللي وعدتونا به خصكم تعطيونا عليه واحد النبذة. أولا أشكر جميع المواقع الإلكترونية بمدينة زايو اللي بصراحة لهم واحد مهمة صعبة جدا في كيفية نقل المعلومة وإيصالها إلى متصفحي مواقعهم رغم الإمكانيات الصعبة اللي كنعرفها. وبالنسبة للسؤال حول القافلة الطبية، نعم، كما كتعلموا فيوم 4 أغسطس يوم الأربعاء السابق قد حلت واحد القافلة بمدينة زايو اللي كانت خاصة للأسنان، طب الأسنان. كما كتعلموا فمنذ تقلد المجلس الإداري للتعاضدية العامة مسؤولية التعاضدية، فسطر واحد استراتيجية وهي كسب الثقة اللي كان سبق أن فقدها المنخرط مع الأجهزة الفاسدة السابقة. هذه هي الحقيقة. فسطر واحد الاستراتيجية وهي سياسة القرب اللي كينهجوها، وسياسة القرب وتقديم الخدمات وتقريب الخدمات الطبية من المنخرطين. بالفعل كانت محظوظة مدينة زايو بهذه القافلة الطبية اللي قدموا واحد الخدمة بصراحة اللي ما سهلاش لمختلف التعاضديات اللي هي تحت لواء كنوبس، يعني الصندوق الوطني لمنظمات الاحتياط الاجتماعي. وكنتمنى ان شاء الله هذه القافله تكون سنه مؤكده بمدينتنا، ولو ان الاستراتيجيه نتاع التعاضديه العامه وهو تقريب الخدمات وبشعار سياسه القرب في اي منطقه نائيه بربوع المملكه. الا ان بصراحه الملاحظه اللي لاحظت ان اختيار اليوم جاء في يوم عمل، واليوم عمل كتعرفوا كاين الناس اللي عندها واحد العدد اللي عندها التزامات في العمل، ما ممكنش غادي تترك العمل ديالها وغادي تجي دير الصف. بالنسبه لي انايا كان يوم، بالنسبه لي خطا، لان غادي نحرموا واحد الاعداد نتاع المنخرطين من هذه الحمله اللي هي رائعه. كمثلا بعض الاخوان اللي ما ساعدهمش الوقت حتى حوالي 24 دقيقه ونص، يعني الساعه النهايه تاع العمل بالمؤسسات. فالاخ المشرف على التعاضديه على القافله الطبيه اللي هو السيد هشام قال لك ما ممكنش غادي نسجلوا لان حددنا اللائحه، واللائحه انا اتساءل واش كتحدد في ظرف 2 نتاع النهار ولا 3 النهار، الله اعلم. ملي بغينا نستفسروه صبناه مشاو لمدينه الناظور بدعوى ان اللي في اللجنه السي مختار بقاش يعاطى بالسياره ديالو. على اي واخا هكذا صراحه كانت واحد العمليه اللي هي جد مهمه، وباش استقلنا هذا الشيء من الاخوان اللي عجبهم الاستقبال نتاع خاصة الدكتور شيرمي أمان بكل صراحة، والوقت اللي كان اللي صبر فيه واحد المدة
وهذا يعني أنه إنسان عملي، إنسان ما بغاش جاي غير باش يقبض وها. فأعطي التحية، وكما باش ما ننساش عاود لله وللتاريخ كنشكر المندوب الصحي اللي وفر لنا المركز الصحي بزايو، واللي صراحة لا مسي الدكتور جوهري لا من الإخوان الطاقم ديالو اللي عاونونا واحد المساعدة جيدة مهمة. كما نشكروا المجلس البلدي اللي دنا واحد الدعم مطلق، هذه هي الحقيقة والصراحة. التقرير اللي كنا طلبناه السيد هشام فأزيد من 3 ولا 4 المرات، وكان يقول لنا واخا ما نعطيكم، بغينا نعرفوا غير العدد، شحال المنخرط، شحال اللي استفد بهذه العملية، وكيفية يعني مختلف الفئات، فئة السن تاع العمر، واختلاف نتاع التعاضديات. لكن مع الأسف ما عطاناش، واخا وعدنا. أنا كنت وعدتكم على أساس أن السي هشام غادي يعطيني، ولكن ما دارش ديك وعد الحر يدينون عليه، ما عرفتش علاش. ربما كانت ما بين 79 و 80 اللي استفدت من هذا العملية بالنسبة للقافلة الطبية. فيها واحد الفئة محددة نتاع الأطفال، نساء، رجال، بعض التعاضديات المختلفة كالوقاية المدنية، الجامعات، لأن حصة الأسد الكبير هي الجامعات بطبيعة الحال بحكم العدد الكبير نتاع الجامعات المحلية. التعليم، وزارة العدل، هذو اللي ممكن نقدر نعطيكم انا كذا. اما مسائل اخرى فصراحه كيتحمل مسؤوليه السي هشام، واش عنده شي تعليمات الله اعلم. سي جمال العموري، هل هناك قوافل اخرى في الانتظار؟ نعم هناك قوافل ان شاء الله. إن قلت لكم كما قلت لكم قبيل بان المجلس الاداري عازم ان شاء الله ومصر على التواصل مع المنخرطين في أي بقعة كيف ما كانت، وهم عارفين الإكراهات بالنسبة لبعض المدن خاصة اللي كما قلتوا ما عندهاش حتى أدنى مستوى في الخدمات الطبية. لذا جند بعض الإخوان يتحملوا المسؤولية ويوصلوا إلى أبعد نقطة في ربوع المملكة للتواصل مع المنخرط ومده بجميع المعلومات وما إلى ذلك. كانت واحد القافلة من قبل اللي كانت غادي تجي لمدينة زايو اللي فيها جميع الاختصاصات، فيها المرض السكري، مرض القلب، العيون، الأسنان والطب العام. في الحقيقة أنايا هو اللي ما كملتش معهم، ما تواصلتش معهم لأنهم كانوا مستعدين وهاتفوني عدة مرات بصراحة، لأن الحس الاجتماعي مازال ناقص، لأن خص توفر لهم المكان، توفر المبيت، ولو أنهما أن أعلى ذلك لأن راه عندهم مسائل ديالهم وعندهم ديبلاسمون ديالهم، ولكن على الأقل أنا كنت خايف باش ما غاديش تنجح ديك القافلة، لأن صراحة ما وجدتش واحد المساعدة باش ننجحوا ان شاء الله. ولكن دابا كسبنا هذه القافله الاولى، هي كانت كالتجربه الاولى، ان شاء الله دينا دابا التجربه اللي غادي تكون تتبعها قوافل طبيه ان شاء الله، غادي تكون له الاشاره ان شاء الله عند المنخرطين ان شاء الله. كيف باش ما ننساش قافله طبيه انوه بكل صراحه وبكل امانه الدكتور الشياضمه امان واحد روح ساعات القلب، لان في الوقيته اللي جاو بعض الاخوان ما ساعدتهمش وقت العمل، وحشمت انا باش نقول له ودي راه الاخوان بغاو يسجلوا، فدخلهم مباشره وتعامل معهم معامله ودار لهم الادويه ديالهم المسائل ديالهم، ولو ان السيد المكلف السي هشام غاب عن مدينه زايو طار الى مدينه الناظور. سي جمال، بصراحه كنسمعوا ونقراو الكثير في بعض الجرائد الوطنيه او المواقع الالكترونيه عن الاختلالات بالتعاضديه العامه، كيف تفسرون ذلك؟ اختلالات بالتعاضديه؟ بصراحه نسمع ونقرا الكثير في بعض الجرائد الوطنيه او المواقع الالكترونيه عن اختلالات بالتعاضديه العامه
كيف تفسرون ذلك؟ وهنا أقولها بكل صراحة، التعاضد العامة كانت لغز حير الجميع بحكم التواضع ديالي كمندوب للتعاضد ديال العامة اللي هي مسؤولية وتشريف ماشي تكليف. اللقاءات والتواصل ديالي الكثير بالتعاضدية العامة يعني تعاضدية بصراحة قفزت واحد القفزة نوعية. هناك استقبال حار، ملفات في أقرب الأجال كتسوى الوضعية ديالهم، ملفات مرضية بالنسبة للإخوان المنخرطين. البطاقات حتى هي ولو أن باش يعرفوا الإخوان غير باش يفرقوا، لأن راه البطاقات راه اللي كتشرف عليهم راه كنوبس الصندوق الوطني لمنظمة الاحتياط الاجتماعي. هذا باش نكونوا صراحة بعض، لأن بعض الإخوان مازال ما كيفرقوش بين الدور نتاع والمهمة نتاع الصندوق الوطني لمنظمة الاحتياط الاجتماعي ومع التعاضد العامة، غير باش نوضحوا. وهذه المسألة ماشي عادة، وإنما ما كانش واحد التواصل، ما كانش واحد التكوين، خاصة بالأجهزة الفاسدة السابقة. وهنا هذا التعاضد ديال العامة اللي أنا كنقولها بكل صراحة، أنا كنقول الحقيقة، لأنني أنا لست عاميا لأحد، أنا لست عامي إلا لمبادئي ومواقفي ولا أشرق من أجلها. هذه هي الحقيقة. المجلس الإداري الحالي مسطر برنامج اللي غادي فيه من الإصلاح وسياسة القرب وتجديد هياكل التعاضد ديال العامة وكسب ثقة المنخرطين. نعم بإصرار، لأن أنا نقول لك الواقع، لأن لما تربع المجلس الإداري على التعاضد ديال العامة في أواخر شهر 7 2009 بمدينة الحمراء بمدينة مراكش، آنذاك ما عمري تصورت غيتكون واحد الانتخابات ماراثونية وجد جد ديمقراطية. أول مرة في الحياة ديالي كنشوفها على مستوى بعض الدول الديمقراطية كالهند وغيرها. فمن 8:30 إلى حدود 4 صباحا حتى هذوك لي سيكيريتي نتاع وزارة التشغيل اللي كانوا كيشرفوا على الانتخابات كيجيوهم النعاس، وخطرة كينوضوهم الإخوان باش يستمروا في العملية. فكنعطي واحد التحية من هذا المنبر باش ما ننساش إلى السيد اللي كان آنذاك 2009 ممثل وزير وزارة التشغيل على ما أعتقد السيد طالبي، كنعطي واحد التحية. وكان ربما كاين بعض العناصر في المغرب بحال هذاك الشخص، وكان المغرب ولا من أكبر الديمقراطيات في العالم، ولكن مع الأسف. بالنسبة للتعاضدية قلت ملي تشدت أواخر شهر 7 في 2009 وكتشت الهم والسطوك واحد الإرث اللي خلاته الأجهزة الفاسدة على رأسها السيد محمد الفراع. راه كانوا يصهروا آخر ساعة 12 تاع الليل، لأن خلى اختلالات واختلاسات المقدار ديالها 117 مليار عباد الله، وما كانش حتى شي حاجة منظمة تما، لا من جانب القوانين لا من جانب التعامل لا من جانب تسوية الوضعيات. فغير حاجة اللي غادي نقول لكم، في ظرف الديفيسيتي اللي كانت كتعيشها التعاضدية الجديدة، سوات الوضعية 2002 فالملفات نتاع الملفات المرضية كانت مستوكية في واحد المكان مهمل، وجاء التعاضدية العامة وراعت الظرفية والإكراهات المادية اللي كيعيشوها المنخرطين، فسوات لهم آلاف الملفات في 2002 ولو أنهم ما كيتحملوش المسؤولية نتاع الأجهزة الفاسدة. التعاضدية العامة بالنسبة لي هذا المجلس كان المشط الذي يضع على أم الرأس ليفك ما استصعب من عقد الشعر. أقولها لله وللتاريخ. نعم، وكنعطي واحد السؤال بالنسبة هذه الأفواخ السارقة الآن اللي كتصرخ على الاختلالات ولا الاختلاسات بالنسبة للتعاضدي أو بالنسبة للمجلس الإداري الجديد. كنا كنوضعوا فيكم واحد الثقة ونقولوا بصح كتهضروا على الحق. لو كنتوا كتبتوها وكنتوا قلتوها سابقا لما كانت التعاضدية قاب قوسين من الإفلاس، كانت من الغرق، فين كنتوا؟ كانوا يسهرون في أفخم الفنادق بالمدينة الحمراء، كانت الامتيازات
الامتيازات والامتيازات لا مجال باش نقولوها. من الطبيعه ديالي انا ما كنبغيش نسمي الاسماء بمسمياتها. بعض العناصر اللي كيهضروا الان كانوا ناطقين رسميين مما يسمى بالمفسد الكبير اللي هو محمد الفراع، نعم، اللي اختلس 117 مليار. الافواه السارقه اللي كتسرق الان كان ذاك الوقت كتفتح الافواه ديالها غير عن طبيب الاسنان، واللي كتدون دابا كتشد الاقلام وكتكتب في الجرائد انذاك كان قد اصابها واحد المرض، واحد العدوى اللي يسمى بمرض الشلل ولكن خاص بالايادي. ما كانوش يكتبوا حول تلك الصفحه السوداء لما كان السي الفراع على عرش الطاووس، لما كانت الاخوان ديال الله اعلم فين غادي نكونوا غالبا في الشتات، وكتشوفوا الوضعيه في ظل المحرقه في الزيادات المستمره حيث دخلوا بيوتنا وحاصروا طاولاتنا. ما بالك لو كان التعاضديه مشات، الله اعلم اش غادي يوقع. هذه كنقولها لله وللتاريخ والمعطيات. بعض الناس كيتسموا خبراء التعاضديات وغيرهم، لا مجال باش نقول الاسماء ديالهم. فلما كنجلس معاهم وجالسهم كنقول لهم اعطيونا الاخوان في الاختيارات او الاختيارات نتاع اليوم. اقسم بالله العظيم دابا انا كشخص ولو انني لا اثر على التعاضديه مشيت ولا جلست، ولكن الضمير ديالي اقسم بالله دائما ديال معك الاستقاله في هذا المقام ما كيعطيني حتى شي جواب مقنع. كاين غير بعض الله اعلم، لان في التالي واش تلمس هي قرارات مبنيه على حيثيات واهيه ولا اساس لها من الصحه وتحكمها خلفيات انتقاميه. وهذا العيب والخطا اللي عندنا دابا. اللي عندي حسابات معك فنوظف تنظيم العقاب والحزب والحقوق وتميات هذه الامور. ما كاينش واخا يكون الخصم ديالي لا خدم مزيان ولا عمل مزيان نصفق ليه، ولكن مع الاسف ما عمر قلت لهم نتحداكم الا درتوا بيان واحد ضد الاجهزه الفاسده او باش يسترجعوا الفلوس كامله 117 مليار. غادي نشرح لكم المهزله والفضيحه الكبرى غادي نشرحها لكم دابا اللي وقع في المحكمه تجاه السي محمد الفراع. فالوقيته اللي كانت المحاكمه كدار السي محمد الفراع. سي جمال نوقف عند هذه النقطه بالضبط على هذا الرئيس اللي السي الفراع اللي تحدث عليه الان. ما هو مصيره؟ بغينا نعرفوا المصير ديالو حول التعاضديه السابقه. كنت جاي بعد هذه الكلمه، لان قبل ما نوصل لهذه الكلمه اولا بعض الناس اللي الهم ديالهم الله اعلم شكون دافعهم دائما في المواقع الالكترونيه كيعطي واحد السؤال. الوقيته اللي كتجي من الاعياد الوطنيه او الدينيه فكيدير ميساجات للتهنئه للمغرب كامل. كنسال من كتجي هذه الفلوس الله اعلم، هذا السؤال بعدا. اما ملي كانت المحاكمه نتاع السي محمد الفراع بعض الاخوان سامحهم الله كانوا يمشيو يوقفوا يعتصموا بالتعاضديه العامه بحال اللي كيعطيو له حصانه، ومحمد راه 117 مليار مشات. اتحداهم وقلتها لهم مباشره، تحداكم الى باين درتوه حاليا او سابق، ما عمر داروه ما عمر يديروه. وهنا كتطرح بزاف الاسئلات. اما نقولها مره لله وللتاريخ، فلما كان تلاعب اختلالات واختلاسات في التعاضديه العامه فعرضت على السيد الرئيس انذاك كان في لجنه المراقبه الملايير. هذه حقيقه اللي ما عمر الانسان بحكم التواضع نتاع الانسان ما يقدرش يقولها، انا كنقولها وتحمل المسؤوليه ديالي باش التقرير الماليه ما يفوتش الوزاره. بالفعل وصل الوزاره، وانا ذاك كنعطي واحد التحيه كبيره للسيد وزير التشغيل انذاك اغماني، كانت له الجرأه باش صيفط لجنه التفتيش ووقفوا على الاختلالات والاختلاسات الكبيره جدا، فحل الاجهزه ودار واحد 3 متصرفين يسيروا هذيك التعاضديه الى حين الانتخابات اللي قلت لك اللي هضرت عليها قبيله في مراكش. بالفعل في ظرف شهور كانت واحد المداخيل جد مهمه، وهذا الشخص الطالبي انا ما اعتقد يجب ان يحيى ويهنأ
انا كنتمنى غير نحيي هذه الحقيقه الديمقراطيه ديالو والروح الوطنيه ديالو في هذه البلاد. اما بالنسبه للسيد الفراع فغادي تشوفوا المهزله الكبرى في المحاكمه ديالو. ف 4 سنين عباد الله في المحكمه الابتدائيه، وتصوروا 117 مليار الغرامه، مليار لاستئناف المهزله والفضيحه الكبرى، وهي 5 سنين ونقصروا في الطلاق 100 مليون. تصوروا اين هو وزير العدل؟ انا وانت يا السيد رئيس الحكومه. وربما دخل هذا حتى في ديك الكلمه اللي قال عفى الله عما سلف، عفى الله عما سلف. الا كان كيعطيها لا ديالو بالجيب ديالو ولا تاع بواه ولا ديال الارث ديالو. اما راه نتاع المنخرطين، نتاع الايتام اللي افواههم صارخه وبطون جائعه واجسام عاريه. هناك معوقين، هناك امراض سرطانيه حفظ الله الجميع. نعم نصفهم اموات. كان على هاد الناس اللي كيكتبوا كيمشيو يحاسبوا الصندوق الوطني لمنظمات الاحتياط الاجتماعي اللي كيستفز وكيتعامل بواحد لا مبالاه مع هذه الفئه في تسويه الملفات ديالهم، وكيقول بحكم انه كيقول او دير ارشاد النفقات، ارشاد النفقات حقهم اولا ونصفهم اموات، لان الادويه اللي كياخذوها كيخلصوا له 7 مليون كتجي له غاليه. والسي مدير كنوبس الوقيته اللي عرض عليه المجلس الاداري تسويه الوضعيه نتاع الذروه فيرمي بالنسبه للجماعات المحليه، لان الجماعات المحليه كتعيش واحد المشكله توجور دائما كيديروا لهم الذروه فيرمي اللي عرض عليها واحد المساله اللي غادي تحل بواحد السيستم حسب 10 مليون 16 مليون. قال لهم انا من منبري هذا اطالب إعادة محاكمة السيد محمد الفراع، لأن ما أحوج التعاضدية إلى هذه الأموال الهائلة اللي هي 117 مليار. أنا أقول كممثل المنخرطين بغينا الفلوس ديال المنخرطين كاملين، لأن هذيك الفلوس ماشي نتاع هذا القاضي اللي حكم على السيد، هذه الفلوس نتاع المساكين والأيتام وحقنا وحق الجميع. تتكون فلوسه يحكم عليها بهذا الحكم اللي هو 100 مليون. وهنا كنشجعوا المفسدين الاخرين باش يديو الفلوس ويمشيو سي جمال، بغينا نعرفوا ما هو مآل المصحة المزمع بناؤها من طرف التعاضدية بمدينة زايد؟ نعم، كما قلت قبيل أن التعاضدية رسمت واحد الاستراتيجية، وهي سياسة القرب وتقريب الخدمات الطبية من المنخرطين على المسائل اللي قلنا إكراهات المادية، البعد، لأنك بحال مدينة زايو أقرب مصحة اللي عندنا هنايا هي مدينة الناظور اللي بعدتنا 40 كيلومتر. وكما شفتوا نتوما بأم أعينكم وعاينتم أن واحد العدد نتاع النساء اللي ولدوا على برا. هذه المصحة من بعد واحد الجهد كبير ومن بعد واحد المعطيات وتقييم الوضع بالنسبه للتعاضديه العامه، وشاهدت وعانت مدينه زايو اللي كتفتقد الى ادنى الخدمات الطبيه. صادقت هذه تقريبا واحد المده سنه، ازيد من سنه، وهذه المصادقه ما كانت سهله، كانت واحد معارضه جد كبيره بحكم الله يحسن عونهم، تاهم عندهم اكراهات. وكان الفضل لمدينة زايو السكان ديالها باش يفرحوا ويسعدوا بهذا المشروع المولود اللي غادي يكون ان شاء الله بمدينة زايو مصحة قريب شاملة وجامعة. هنا أعود إلى المجلس البلدي بزايو اللي أحييه بحرارة وأشكره على الموافقة على في الدورة اللي فاتت على أنه يضع رهن إشارة التعاضدية واحد البقعة أرضية بين قوسين باش يعرفوا إخواننا ماشي تابعة للبلدية هذيك البقعة أرضية وإنما الأملاك المخزنية. فالمراحل الأخيرة اللي رحنا فيها إن شاء الله غير هو المشكل مازال مدير الجهوي للأملاك المخزنية ما عرف واش كيماطل، ما عرفتش بعد على الاقل خصو يعرف بان هذا عمل اجتماعي انساني كيمس الصحه
وهالمناطق اللي بعيده راه كتفتقد لادنى المستوى نتاع التطبيب عباد الله، باش نفكوا العزله بعد على المنطقه، باش نفكوا حتى ذاك العدد الهائل اللي كيمشي للمستشفى الحسني، باش ينقص العدد، باش تكون ان شاء الله مدينه زيوكا قبله للاخوان ديالنا المنخرطين والسكان من جميع ربوع المملكه. نعم سي جمال، كنشكروك على هذه التوضيحات اللي وضحت لنا، ونتمنى ان شاء الله في لقاء اخر يعني تكون يعني مدينه زايو ان شاء الله. انا كنطلب سواء من المجتمع المدني، من المسؤولين لا محليين لا وطنيين، باش ان شاء الله يعاونونا لاخراج هذا المشروع، لانه مهم جدا للصحه تاع الانسان. لان دور المندوب ماشي هو كمندوب، لان دور المندوب راه واحد المهمه صعبه جدا، كيخسر الفلوس ديالو وكذا. المندوب دائما كنذكر انا الوالده واش كتقول لي ولدي ماشي واش داروا او واش جابوا، لان اي واحد كيهرب مع المسؤوليه زعما الصعيبه. ان شاء الله نتمناو هذا المشروع يكون هنا من الاهداف ديالي والاحلام ديالي ان شاء الله، باش تسعد مدينه زايو الصامده. ولا يفوتني ان اشكر المواقع الالكترونيه مره اخرى، لانها كدير واحد الجهد كبير في ايصال المعلومه والكلمه الى الاخوان. فيجب ان يعني نتفهموا الوضعيه ديالهم الماديه الصعبه، ورغم ذلك فهم كجنود كعسكر دائما يبحثون على الكلمه. نتمنى ان شاء الله تكون النزاهه باش تكون المصداقيه اللي بقات عندهم على الصعيد ماشي الوطني، دابا على الصعيد الدولي. وشكرا مره اخرى.